السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل معمول بطريقة كتير ناجحة وسهلة ومبسطة. العجينة بتطلع معنا متماسكة على بعضها، ما بتروح النقشة منا بالفرن، بنفس الوقت بتدوب بالتم وبتفتفت وقوامها كتير حلو. حنعمل بالحشوات التقليدية بالفستق وبالجوز وبالتمر، وحنحصل على أطيب معمول بتعملوا لعيلتكم ولضيوفكم. حتى لو أول مرة عم تعملوا المعمول إن شاء الله حيطلع معكم كتير ناجح. لعجينة المعمول بيلزم لنا 2 كوب سميد خشن، بالإضافة ل 2 كوب طحين فرخة. الطحين الفرخة هو أنعم درجة من السميد، وبدنا نضيفلن كوب ونصف من السمنة السائلة. السمنة قيسوها بالأكواب بس تدوبوها، ما تقيسوها هي وجامدة تيطلع معكن القياس صح. هيدي نقطة كتير مهمة، قيسوها بهيدا الشكل. انا زبطت الوصفة تطلع معكم منيحة، هيك ما بصير في تخربط تحطوا سمنة زيادة عن اللزوم، بس تقيسوها سائلة بتصير تطلع معكم على القد. وقيسوا كل المكونات بنفس الكوب تطلع معكم المقادير مضبوطة. هلأ منضيف السمنة على نوعين السميد بعد ما خلطناهن، وهلأ بدنا هيك نفرك فرك بإيدينا، ما بدنا نشد كتير، بنفرك فرك. وما ضفت السمنة كلياتها دفعة واحدة، منضيف شوي شوي على النظر ببين علينا. في حال ما احتجنا كل الكمية منضيف شوي شوي، ونفرك بإيدينا بهيدا الشكل حتى نغلف كل حبات السميد بالسمن. فرك السميد والسمنة ضروري جدا حتى يضمن انه تطلع معنا العجينة بتفتفت وما تطلع معجنة وقاسية. هلأ بدنا نترك هيدا الخليط 24 ساعة حتى تتفتح حبة السميد عنا وما تطلع بتقرط معنا بس ينخبز المعمول بالفرن. منغلف عليها وبدنا نتركها بالبراد 24 ساعة، بس أنا بعمل خطوة هون ما دغري بفوتها على البراد، بتركها عدة ساعات بحرارة الغرفة بعدين بفوتها على البراد ما دغري تجمد السمنة وتلحق حبات السميد تتشرب شوي وتتفتح. بعد مرور 24 ساعة منطلع الخليط برا البراد، ونتركه شوي بحرارة الغرفة حتى تطرى عنا شوي، والسمنة شوي هيك تطرى بحرارة الغرفة لأنه هي بتكون مجمدة منيح بالبراد. وأول ما نطلع حتكون قاسية عنا، فما تخافوا أو تفكروا في شي غلط. وهلأ منضيف 5 ملاعق كبار سكر بودرة ناعم. هون سكر بودرة يكون ناعم مش سكر حبيبات. بالإضافة لملعقة صغيرة من المحلب. المحلب منجيبه من عند العطار، هو بيعطي نكهة كتير حلوة للمعمول. في حال أبدا منه متوفر عنا فينا نكمل وصفة من دونه. نخلط المكونات شوي سوا من دون ما نشد. وهلأ حضيف القطر عليهم. القطر بيعطينا كتير ليونة حلوة للمعمول. منضيف ملعقتين كبار من القطر. كرمال السوائل أنا ما حضيف مي على المعمول، هو ما بيحتاج كتير سوائل. كرمال هيك حضيف السوائل من مي الزهر ومي الورد. 3 ملاعق كبار مي زهر، 3 ملاعق كبار مي ورد. وبعدين منضيف إذا حسيناها هسه بدها تكون رخوة أكتر. المعمول ما بده كتير سوائل وما بده كتير مي، بنفس الوقت بده نكهة المي زهر والمي ورد. كرمال هيك انا ما بضيفله مي، وبخلي النكهة من المي زهر والمي ورد. بنعجن عمهلنا يعني ما منقوي ابدا كرمال ما يطلع معنا المعمول قاسي. واخر شي بعد ما ضفنا كل هيديك المكونات، منضيف هلا اخر مرحلة 4 ملاعق كبار طحين. منضيفهم بالتدريج شوي شوي، ومنطبق العجينة على بعضها بهيدا الشكل. ضفنا الطحين اخر شي كرمال ما بدنا نعجن كتير بعجينة المعمول وتطلع معنا قاسية. عجينة المعمول كتير سهل تشكيلها. إذا حسيتوها كتير رخوة بهيدي المرحلة بتضيفوا شوية طحين، وفي حال حسيتوها كتير جامدة بترخوها بالمي زهر والمي ورد شوي. كتير سهل تعديلها، المهم نشتغل على مهلنا، وأهم شي نشتغل فيها هي وباردة، ما لازم تكون دافية لأنه بتصير بتلزق معنا. هلأ منغلف على عجينة المعمول ومنفوتها على البراد مشان تضلها باردة لبين ما نشتغل بباقي المكونات. لحشوة الجوز عندي هون 200 جرام جوز أو 2 كوب. بدنا نطحنه ناعم بهيدا الشكل بس مش كتير ناعم لدرجة كبيرة. منضيف عليه 2 ملعقة كبيرة سكر، 2 ملعقة كبيرة قطر، ملعقة كبيرة مي زهر، وملعقة كبيرة مي ورد. القطر هون ضروري حتى يخلي العجينة تمسك على بعضها ونقدر نشكلها ونعملها كورات كرمال نحطها جوا عجينة المعمول. وهيك هيدي هي حشوة الجوز. بس علينا هلأ نخلطن مع بعضن، وعلى النظر بتتعدل معنا. منحسها إذا بدها زيادة قطر حتى تطبق على بعضها أكتر وتصير هيك ملزقة ببعضها أكتر.
كرمال حشوة الفستق عندي هون 150 جرام فستق أو كوب ونصف. كمان بدنا نطحنهم بنفس الشكل، ما يكون كتير ناعم. بدي ضيف عليه ملعقتين كبار من القطر، ملعقة كبيرة من السكر، ملعقة كبيرة مي زهر، ملعقة كبيرة مي ورد. المي زهر والمي ورد كتير أساسيين بالمعمول، ما بفضل أبدا نستغني عنهم لأنه هن اللي بيعطونا النكهة التقليدية والنكهة الأساسية للمعمول. وهلأ بنخلط المكونات كلياتها. القطر هون حيلم المكونات على بعضها حتى تصير سهل عنا إنها تتكور وإنها نحطها جوا العجينة. وهلأ آخر شي كرمال حشوة التمر عندي هون 200 جرام من معجون التمر، ضفتلن ملعقة كبيرة زبدة حتى يصيروا لينين أكتر وما تكون كتير قاسية جوا المعمول. وبدي أدعكن شوي حتى يمتزجوا بشكل كامل. خلوا معجون التمر يكون بحرارة الغرفة حتى يكون لين بإيديكن وما يكون كتير بارد. في حال كان كتير بارد فيكن تفوتوه على الميكرويف بس ثانيتين 3 ما أكتر، بس تحسوه هيك أخد هيك تدفاية كتير خفيفة ليصير سهل إنه يتكور معنا. وهيك بنكور كل الحشوات اللي عملناها. مثل ما شايفين الفستق والجوز سهل انهم يتكوروا معنا لانه القطر اللي فيهم بيخلي الحشوة تطبق على بعضها مثل ما بيقولوا، يعني هيك بتصير دغري كامشة على بعضها. كل حشوة بنعملها على شكل القالب اللي بدنا نحط فيه حتى تتطابق مع العجين اللي معاه. القوالب هون هن للجوز للتمر للفستق، نحن هيك القوالب بنستعملها كل شكل مخصص لحشوة معينة. بس اكيد في حال ما متوفر عندكم الا قالب واحد اكيد فيكم تعملوا فيه كل الحشوات، يعني ما في شي بيميز قالب عن قالب تاني، بس مثل شكل صار معترف عليه انه هيدا للفستق وهيدا للجوز وهيدا للتمر. هلأ منطلع عجينة المعمول من البراد. لازم تكون عجينة المعمول باردة لأنه إذا دفيت بحرارة الغرفة السمن عنا حيصير كمان دافي، فحتصير تلزق بإيدينا وتصير تعذبنا بالشغل. لازم تكون باردة منيح، والمكان اللي عم نشتغل فيه كمان خليه يكون بارد. هالنقطة كتير مهمة بالمعمول لأنه إذا بلش يدفى شوي بتحسوها دغري صارت عم تلزق بالإيدين. فاخدوا شوية من العجينة مثل ما أنا عملت، شوية من العجينة بتشتغلوا فيها بتخلصوها، بترجعوا بتجيبوا اللي باقي من البراد هيك بتضلها باردة عندكم. كل عجينة منشيل منها شوي، منحط الحشوة مثل ما شايفين، منطبقها على بعضها منيح، منحطها بالقالب، بنكبس عليها شوي ومنقلبها بتصير جاهزة عنا. نعمل كل الحشوات بهيدي الطريقة. حشوة الفستق بنعملها بالطول لأنه القالب مثل ما شايفين رايح بالطول. وكمان نقطة مهمة هون، القوالب بنرش عليهم رشة طحين كمان ما يلزقوا معنا ودغري تنزل العجينة منهم. والأهم من هيك إنه العجينة تكون باردة كرمال دغري تنزل، لأنه إذا ما كانت باردة بدها تلزق على الخشب وتعذبنا. وكمان البديل السهل، في حال ما بدكن بالقوالب دغري وترشوا طحين وعم يعذبكن بالعجينة، فيكن تحطوا ورق نايلون لاصق على القوالب، وجوا النايلون لاصق بتحطوا عجينة المعمول بتقلبوها، يعني مثل الخطوة اللي أنا عم بعملها، بس الفرق إنه في طبقة نايلون لاصق بتحطوها بين العجينة وبين القالب، فكمان بتسهل إنه تنزل معكم بشكل سهل. بنكمل على كل الحشوات بنفس الشكل. اهم شي انه سكرها منيح، نتأكد انها تسكرت منيح. بنحطها جوا القالب. وهيدي لحشوة التمر، هيك شكل القالب للتمر. مثل ما قلت لكم اكيد فيكم تحطوا انتو باي قالب بدكن اياه. اهم شي اهم من كل القوالب العجينة تكون باردة، نشتغل فيها هي وباردة، ونتأكد انه قوامها منيح قبل ما كمان نشتغل فيها. يعني اذا بدها اي تعديل وتظبيط نظبطها وما نعمل كل القطع اذا ما كنا مقتنعين انه العجينة ظابطة 100% معنا. منحط كل قطع المعمول بصواني الفرن، وما دهنت اي شي على الصواني لانه فيها كمية سمنة منيحة فما بتلزق معنا ان شاء الله. في حال حسيتوا انه الصينية عندكم بتلزق فيكم تدهنوا شوية زبدة على ارض الصينية. هلأ منفوت على الفرن على درجة حرارة 180 مئوية بالرف الاوسط. النار من الاسفل بياخد من 10 دقايق ل 15 دقيقة حتى يبلشوا يحمروا الاطراف من عنا. فينا نحمره شوي من فوق اذا عبالنا نعطيلن اكتر. بس يطلع المعمول من الفرن ما دغري منحركه ولا منضقره لانه بيكون شوي طري مشان ما يفرط معنا ومشان ما يتغير الشكل. ومنرش معمول الجوز والفستق بالسكر البودرة حسب الرغبة، هو بالصينية منحطهم بالمصفاية ومنرش بهيدا الشكل. معمول التمر بالعادة ما منرشه بالسكر البودرة، بس بالنهاية حسب الرغبة، كل حدا بيحب كل معمول بطريقة معينة. ففي حال انتو بتحبوا ترشوا عليه سكر بودرة اكيد فيكن. وهولي قطع التمر، وكمان قطع عملتهم من دون قالب. في حال ما متوفر معكن قالب فيكن تعملوا المعمول بشكل طبيعي بالشكل اللي انتو بتحبوه.
وهيك بنكون خلصنا قطع المعمول. بعد ما يبردوا عنا منشيلهم من الصينية، بس ما منشيلهم قبل ما يبردوا كل ما يفرطوا معنا. حقطع القطع قدامكم حتى تشوفوها كيف متماسكة على بعضها، وبنفس الوقت العجينة بتفتفت وبتدوب بالتم. العجينة جدا ناجحة، شايفين كيف متماسكة على بعضها ومحافظة على شكلها. وبنفس الوقت طراف العجينة وبس هيك تاكلوها بتحسوها بتفرفت معكم وبتفتفت مثل ما شايفين، يعني منا قاسية كتير ومعجنة على بعضها كتير. هيدا القوام ناجح معنا، وهيدا القوام اللي بدنا اياه للمعمول. وهيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم. كتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة بكل التفاصيل اللي ذكرناها حتى تضمنوا انها تنجح معكم ان شاء الله. وان شاء الله حيطلع معكم اطيب معمول بالبيت، حتى لو من اول تجربة ان شاء الله حيطلع كتير ظابط معكم، وحتعتمدوا هيدي الوصفة كل سنة ان شاء الله. صحتين وهنا.